السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم نورزة سناب الافلام العراقية الكوميدية. شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله زينين. اليوم جيت حلقة جديدة وياكم، وهو تحدي لو خيروك، ويا رب يعجبكم. واشكر كل من سوى like و subscribe. وصلتونا انتم طبعا 70 like، وقلت لكم اذا وصل اسوي ويا امير وعلي، وهسه راجع لكم. طبعا هسه اجوي حبايبي، تعال. هسه نبدي التحدي، اول واحد انا راح ابدي ونشوف التحدي. يا علي، سلموا على المشاهدين اول شيء. السلام عليكم. سلم يا اخي. اعذرونا اعذرونا على التقصير. طبعا صار لي قد ما جاي ما يسلم كنز. السلام ما عليكم. تحبه. شباب، معكم ربيع. وهسه ابدي ليش التحدي. ليش تقلد؟ انت مالك دخل هسه، لا تخلي ادق العب كسر راس براس. لو سبع. هسه نبدي التحدي، اول واحد الامير. ابو ستة. لو خيروك امير، إيه. تروح الرجال بالشارع وتقول له هذه شحاتي، لو تاكل فص ثوم؟ ما اروح للرجال، خاف يقتلني. مشكلتك. نروح ناكل ثوم ونشوف. طبعا شباب، هذا جاب الثوم، انا تحديت به لو خيروك الاول. طبعا هسه ابدي اكل يا امير. طيب. اقطع اقطع اقطع، بشم الريحة بشم الريحة. بس اسكت. كافي كافي، تصور. تصور، وهسه ارجع. لا لا. كافي. لا بعد. وهسه لو خيروك ابطل علي، لو خيروك الثاني يا علي. استمتع يا علي. تروح لواحد بالشارع وتقول له ضربني راجدي، اخي الله وجهي. أوه، هاي شبعت من الراشديات والله. لا مو وجهك مدبدب راجديات. اصير حمراء، صفحة حمراء تصير. لو تقص من شعرك شوي، انا قص لك بالمقص. يا علي اختار اختار، زين شعري شعري. راح اقول شيء، ابد ما راح اقول شيء، نروح نشوف بس. روح. طبعا شباب هسه وصلنا خلاص، راح يروح الشعر. طبعا حيروح الشعر، يلا طلع لي اياها. يا الله، ايدك ايدك، وخرها ما عليك، ايدك وخرها. طبعا شباب هسه راح اقصها. لا، هاي الشعر كله راح. شعر العزيز. شعر راح. طبعا شباب وهسه نروح للتحدي. طبعا حسين ليش هيك؟ شعري ليش؟ شلون شعري؟ قبل مدة زين. دومك انت دومك لك حسين، شنو لك؟ اسمع. اسمع يلا، هو شوف لو إلي بالمقلب. شوف امير لو المن. اسمع يا حسين. هو الي اول شيء؟ طبعا انت اول شيء الدسمات فيك. لا، لا. اسمع، لو خيروك تاكل راسين ثوم يعني فصين، إيه. لو تشرب بيضة نيه. لا يا الله. اختار يا حسين. افهمني. لك هاي شنو؟ تقص شعري مو؟ فصين ثوم؟ فصين. لا لو كلت يا التحدي مال ذاك مال فصين ثوم يا علي. لا تاكله، هاي مو عقاب، اذا ما تاكله تحول علي. طب يلا اثنين. اي. اثنين. هم الكتاكيت. اثنين اثنين اثنين، لو بيضة. انت دخلت عليك بمالتك، انا دا احكي. بسيطة بسيطة. عمي ما طول، خلينا نروح والله كريم. شوف. طبعا شباب البيضة، طبعا هو قال لي فصل ثوم، فصل ثوم، يعني امير راد يزوع بيه، بس اني والريحه تقوم تقتل. زبالة، عمري ما ضايق، نجرب لخاطركم. يلا اذا كانت عادي لا ناخذ رايك فيها. شوفوني شاطق بيض نطقي بالتل، يا الله ما يطلع الكتكوت. طلع الكتكوت وخوفت. الله. طبعا يلا لا ونقطع. طبعا شباب هاي بيض النهي اخوطها، يلا اخوطها. حسين نصيحة مني لك. طبعا اقول لك حزوق هنا قدامهم، شلون اريدهم يطلع. بس انا اقول لك نصيحة مني لك، كعة كاملة ما تحس بيها. لا يابا يا كعب واحد. وذلك اكلة تحس بيها. واحد الامة العربية كلها. نصيحة مني. لك الامة العربية كلها. الله. يرين يرين. بس اخاف لك ترى حكي صدق، بلا اي صوت، ده نصور. يلا عاد. جيبوا لي نومي حظ يحصل، عليكم الله عليكم الله الله. عادي المندوزي الملح؟ لا عمي. زين فص ثوم وياها مثل ذاك والله اللقاء. عمي لا بري. يلا عاد. الله صارت كاستر. تشرب. شباب شو تصير كاستر؟ قولوا لي حتى اتعلم. تاخذك ياك يا حافظة من ايدك. يلا روح روح. لك طويل. شنو قصدك؟ لك اشرب اشرب روح. علي. عادي تسمع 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 تسمع. روح روح. شربت رجل واحد. اسوي لكم؟ هاي شنو معناتها؟ like. like like. شربت رجل واحد مرات على داري. سد خشمك. خنكب تعال تعال. اشرب اشرب، يلا روح اشرب، روح روح قاعد. اثنين ثلاثة. يا ربي استرك يا ربي. طيب خاشوقه، طيب خاشوقه. امشي خشمك، يلا روح. والله عليم. لا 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 لا، امشي للدفع. اشو حرام حرام، نعمة الله. اشو هذا؟ هاي ذب علينا، هاي زوع. لا علي لا علي ما تبلع. قاعد على خاطري. زين، اذا كعيت هاي الكعايه يجيك 200 like، انا اقول لك. مو قصة 200 like. يلا الخاطر المتابعين. ما تنبلع. ابلع لك ولو شويه. بس يوم تعب. ولو شويه شويه، الخاطر المتابعين. يديكم الترجيف صارت. يلا روح روح تجيب. رجب الميزانية. لا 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 لا، روح روح روح. يا رب. شربت رجل واحد اطفر. شربت. صحيح. علي الغي. اشرب كعه اخير، كعه اخير، كعه واحدة. واذا رجع عادي. شنو؟ لا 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 تشرب اذا ما شربت. اشرب كم؟ كم عبارة شربنا؟ كم هو الباقي عوف. اي. بعدين بلع. الباقي شربها يا. شنو؟ لا خلاص بيثو. يلا يلا، اسرع اسرع اسرع. لك هو اكله طعم قطو بس. لا لا، اشرب. لك ادور. نكبر، يلا يلا روح روح روح، قاعد. هاي اخرب الشاشه، يلا. شباب، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، احنا ناكل. روح. ايش بيك؟ لك والله جوع. روح يلا من الجانب، من الجانب، يلا يلا يلا. لك كم تدور من دوختني. من الجانب حتى يصير شلون slow motion. روح روح روح، اشرب اشرب اشرب. يلا نشوفك، اشرب. بص عليك يا خرا بيك. اعصابك اعصابك اعصابك. ما تقدر؟ ضيقته بعد، يعني شو اسوي؟ خلينا نجرب نكمل. يلا. ولا الله بس. طيب يلا تخلص رشتك على تزم خاشوقه. جيب كنيسه. خلصنا. طلعت راح. سكر سكر. بربك يا بيض نيل، وانا كعه واحده وافضل. والله. لا ان شاء الله. روح خالي مسقط لك، روح اشرب قاع. اذا هالمره صدق ما اقدر، يعني كملت التحدي، يعني ضقت. يلا روح روح روح. يعني شو اسوي؟ كعه واحده شربها هيك. اعصاب اعصابك اعصابك، يلا. ها ها، فزت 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 هاي. طبعا شباب ولا يطق صعب يا عمي. اذا مو قد التحدي ايش تسوي؟ خير. صدق. اقطع. طبعا الله ينتقم منك، هاي دائما اقولها، ما لحد ما الله صدق ينتقم، لحد ما الله صدق ينتقم. الله لا قدر. انتقم. ما اريد احكي لكم، انتم شوفوا بالفيديو. هسه ابدي، يلا قول له الامير فلكت. عمر انت حتنتوي توي طبعا. يا امير، لو خيروك تاكل طماطة كاملة تاكلها، اي. لو تاكل موزة هي وقشرها. انا انصحك تاكل الطماطم. ايش عليك بي؟ انا وياك. انت مو قبل انت ما عندك قمعد، يلا. طبعا ما واحده. انا ما هذا باليلا الثانية. لو موزة هي وقشرها وكاملة، اذا ما تاكلها كاملة اعطيك تحدي من يمي، تحدي اقوى بعد 50. ما اقول شيء، روح شوف. والله شوف. شباب، هاي طماطة يعني. ليش تقوم؟ كفخك على راسك، يلا. كيف كيف تشارك وتحدي. تحدي وانت رحت الحين تاكل. لا مو قاعد ثوم. لا لا تكذب، لا تكذب على المشاهدين، كذاب. ما قاعد ثوم قبل شوية. هاي ها اي قبل شوي كنت انا عبالي فوقها. لا. طيبه طيبه والله طيبه، تخبط. والله ما شاء اكثر شيء ما احب الطماطم. ده احس شعورك حاليا. لا. يلا الثاني حبوب. أي. عمل ذبح حلقك، عمل ترى رجال، ترى رجال. أشوف. كانت تاكل البيضة. والله ما البيضة تختلف والله. لا طبعا طبعا. ما يلا كد عليها، انا ما يدخل، يلا. مو تحديات، تحدي عادي. تعملها. يلا روح روح. هات روح. لا. لا لا والله والله سلع سلع عمر. تستاهل ال like like like. ما في اشتراك. تمني لك قناتي لا ما قناتي. يلا يلا. ما في كيف. ها كيتين. لا كيف. طبعا هاي شباب، هاي لا، بس ما يعمل. هاي بقى القشر القشور. طبعا شباب، وفاز امير بالتحدي. bye. طبعا هسه يرجع امير علينا. والانتقام زين. توكلي ثوم حسين، توكلي ثوم حسين. لو خيروك تاكل راس ثوم لو تاكل تراب. وقف وقف، وشو اليوم كله ثوم؟ هذا راسين، هذا راس. انتقام. شكو، بس قول لي شكو الثوم. الريحه راح تحط اليوم. الثوم اليوم الريحه راح تقب. راح تقوم كبر. يعني صح هو مفيد بس ما ينجرع. ما نحبه. انا علي أنا أول انتقام مرة أحب. حتى تعرف شلون تخش بذاك التحدي. زين انت ممكن تو واحد العلي شو قلبت عليه؟ هو اول واحد لك، الثاني علي. من هسه اقول لكم ترى الثوم ايش دعوه؟ نروح نشوف. طبعا شباب، اكلت هناك ثوم، الريحة ما تروح شباب، والله ما تروح. هسه امانه بالريحه. ايوه. يس خرب. بعد ما اقدر اشيل حالي ولا ما اقدر اشيل، يعني عادي الريحة تقبض. يلا روح، خلينا نكبر، خلينا نكبر ثواني بلعها. اعصابك اعصابك، خرب الريحة. بس ايدك ايدك، قاعد كبر ايدك ايدك. ايه، بلعها. وعي. شوي شوي. ماكو بلع، تبلع راسك اكل. اكل صدق مثل امير، وحده بوحده. كيف؟ ها العاد امير مو كذا. بلعتها. اوكي. بس حسين، شو بلعتها؟ ايه كيف؟ ايه ايه ايه. دقيقة دقيقه. راح يكلمني. يمه. أوه. اكل اكل، ماكو ماكو، اكل اكل. كلها كلها بابا. يلا. كلها. ياكل. كلها. ياكل هذه، اكل بعد تموت. يا ربك. اقطع. يا علاوي. علاوي. لا يا خير. علاوي يا علاوي. خلينا. بسم الله. علاوي. راسك عليك علوش، راسك عليك علوش. يلا. يلا. علاوي، لو خيروك تاكل، خلينا نشوف يعني حيذبحك. لا لا، تمرقد نفسك بالشارع، تمرقد. الشايف. علاوي علاوي هي هي. علاوي. فلفل اسود على عقاب، ذاك تعودت قبل يوم تحدي اشيل الفم. خاشوق. خاش لو 20 خاشوق. يلا كافي كافي. نروح. نروح نشوف. روح شوف. طبعا وصلنا التحدي مالتي وراح اكل فلفل حار مثل ما تشوفون. فلفل اسود وهو حار باعو بعد لو اليا اي ها فلفل اسود شباب. وخاشوقتين يعني حتى لا زايد، ولازم امليهم فوق القاعه. ها شباب، اذا يعني شلون متى ورا من الفيديوهات، فوصيتي دول الاثنين لا تضغطون ولا like. لا لا، شقايق طبعا، اخوياي ذولا زايد. طبعا شباب، انا قلت ما احكي لان الثوم اثر على حكي. بس ايش راح اسوي؟ راح اكلن بلقمه واحده، مو مثل بعض الناس البيض ما يشرب لك شوية من الحين. ثواني، خل اخلط وياه. مثل ما تشوفون. بسم الله. بعد خاشوق، يلا بعد خاشوق، بعد خاشوق، بساعة بساعة. عاش ايدك، اقطع. طبعا هسه رجع الدور على ابو الملك. خلاص. طيني مناظر من يمك، طيني اياها. ترى الدنيا مو شمس. حتى لو مو شمس، خلينا نلبس مراد واحد. اعصابك عمي. تتهور. السالسة ويا الله امير. ها ليش مو شيل علاوي؟ كيف؟ كيف؟ لو خيروك تسوي شناو 10 مرات سهلة. لو تاكل ليمونه وبيها لمن دوسي. ما اقول شيء يا حسين، الله يتقبل عندك، ونروح نشوف تحدي. شباب، بس عندك 10 حسين. 10 مرات. 1. عافية. 2. عافية. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6، 7، 8، 9، 10. طبعا هسه العلي، يا رب يجي. والله يستر. الله يستر. يا علاوي يا علاوي، علاوي. لا اصلا والله، يلا كافي، شوف. خبطوا. جاوبنا. اشكرك. لو خيروك ايوه. بالقع وزد عليك بسط المي شنو؟ لو جيت بنص اشوف ما تحدي هذا. شايف في سوبرمان مثلا؟ إيه. هاي. زين، اقول لك بالماي بالشارع هاي. ما ادري، انا كيف بعدين اختار، هم يشوفوه بالفيديو، اختار. والله ما اقول شيء، الله ينتقم منك يا حسين، نروح نشوف. تعال تعال صور. بابا، طبعا خرقت، ما احكي لكم ايش صار بيه، والله لا اشوفكم اياها، بس اصبر حسين، حامي لك حمامه، ما صاير انتقام من هذا. حطوك. انتظر المناظر، كل شيء ولا المناظر، والله العظيم المناظر المناظر. مو هي اللي خيروك عليك تكسرها؟ لا لا، شارع ونبدا يا حسين. اخر لو خيروك لك، تقول لك لو خيروك تاكل اثنين فلفلايتين حارة كاملات لو تلحس القاع مال حمام لحس. اختار. زين، تشبيه لك الفلفل، لو خيروك فلفل شكو شكو الفلفل شنو؟ انتقام بابا. ايش بيه؟ شنو شايف اكو دود ببطني؟ انا بس قول لي شنو؟ امسح القاع من ما تستحي انت؟ ما تستحي؟ قام يا امام. بطل بطل. لا تستحي، لا تعتزل، لا تعتزل. لا حسين، اهم شيء like. اهم شيء ال like. اهم شيء ال like. يلا. طبعا. تسوي؟ نروح نشوف الفلفل. يلا. طبعا شباب، ترى هاي سنين وانا طبعا ما اتحمل البيض، ما اتحمل الفلفل، حاكل بس هاي عندكم. كلها كلها، ايش يصير؟ شباب يعني ارجع علي. تريدون اموت؟ اي. تريدون اموت شباب؟ انا مو احبكم. بس سوى فلفل قبل شوي، كلت واحدة هذا شنو؟ مو احبكم شباب، هاي فلفل، هاي واحدة. ترى ما انا كلت اثنين، صير شوي مثلي. بوسه انت مو هاي. فلفل واحدة شباب. اثنين. فلفل. اثنين. فلفل. اثنين. فلفل. اثنين. يلا كلك كلك اثنين. شو اسمه؟ تكبر تسعة، تكبر تسعة، انا اقول لك بس كلك اثنين خاطر انت شنو؟ بارك ما ماكل. دكتور شو تسوي؟ بارك ما ماكل شيء. دكتور شو تسوي والله؟ بارك ما ماكل شيء. اي ترى بالك ما حيجيب بلايمك، لا تسير. شنو؟ اعصابك يعني شو؟ شو تسوي والله العظيم؟ بالك ما ماكل شيء وعندك بعد ولد لخ. لك والله بس هاي. شو السالفة؟ بالك ولد لخ يعني تنسى. كل عضه واحدة بالضبط. انا احسب 4 دقائق. يلا بسرعة بسرعه. اسكت، لا اله الا. لا تطول المقطع، اكل بسرعه، اكل اكل بعد وحده، كل عضه واحدة حتى لا تطول لنا المقطع. نحسد الى يابا ولا قدر ياكل شيء. نحسد الى صاحبك. عشان ما يرجع. والله هذا الشيء خلصنا حسين، هسه هو فلفل، ايش حيصير؟ شوف والله خلينا نجربه، طبعا هاي بداية حسين. يا حسين. طايح على الحظه طبعا. كله عضه، خلينا نجرب نشوف. على خاطركم، انا طبعا تحدي له مو لي، بس يعني على خاطركم على بداله. يلا يلا يلا. اكل هالقد، 1 2 3. طعم حموضه. يلا حسين. حرارة بس عادي. اكل، كملها كملها اذا انت رجال. لا لا. كملها اذا تصدق انت رجال. قده عضه بعضه. يا هو ذوق مالته، خل نشوفها حارة ابو جي. زين خل تروح الحرارة هاي. يلا كلها هاي شوفها. زين شوية مي حسين. يلا يلا يلا. زين شوية مي. يابا بس يا عادي اتحمل، مو مثل بعض الناس بيضة ما قدروا يكملوها. خل شوية اشرب مي. حاجة ترى كل هذا. عمري بحياتي ما ماكل هيك فلفل، والله والله. يلا لا ودي يتفاهى ودي كان يشرب مي صار له ساعة، والله والله. شربة واحدة عادي، اصلا ما بي حرارة ولا شيء، بس شوية. إيدي. بس هو أنا. شلون تزيدها زايد. وانت متعود عليه دائما تاكله. هو بس مرتين ماكله بحياتي، كان بوقت التحدي ويا هذا الزمان لعبنا وخسرني وكلته، بس مرتين مرتين. قطعة تصوير قطعة. طبعا لو خيروك الثانية الامير، طبعا حجلدهم جلد. لا تحمل لا تحمل. اموري. آه. لو خيروك تحط طحين على وجهك تمليه تمليه بحيث يصير وجهك ابيض، لو تخلي عطره بحلقك بختين. اضرب حلقي. شوية تحس طعم يعني ريحه طيبة، هاي بدل ما الثوم يا ثوم اي ثوم حق حلقة عميتنا. خلي يستمع عطر، خلصنا، ايش تختار؟ مو زين. واي يعني خلصت يعني. لا حرامات راحت يا اخوي. خلصت ويبقى بس يا عموري. شو تقول انت؟ زين العطر؟ عطر لو طحين؟ شو تقول؟ طحين بوجع. يعني ايش يصير وجهك أبيض؟ انا اقول طحين بوجع. شوي حتى شوي يبيض وجهك شوي يعني. شنو هو طحين؟ بس ترى هاي إنه، عطر يعني خلاص من هاي الحلقة. النسوان كلها تخلي طحين، بس هاي مو تاخذوها صدق تحشيش. نروح نخلي طحين. طبعا هذا طحين، غمض عينك. يلا. سمي وغمض. بسم الله. غمض عينك. وجهك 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 وجهك. شوي اسوي. هسه يبدي الانتقام من حسين. بس اول شيء علي. اول شيء علي طبعا طبعا، اليوم علاوي اليوم. اليوم حرقتهم حرق انتقامات. لو خيروك تشرب بيضانية. بس خلينا نسمع شنو. لو خيروك تشرب بيضانية. الله. لو تخلي على وجهك مي في معجون غسل وجهك. شوف بيضانية. مو معجون طماطم، معجون اسنان. شوف بيضانية 1000 مرة قلت لكم مستحيل اضربها ولا ارد اكلها. جيب مي ومعجون اخبط. اخبط. وللقاع. واقطع. طبعا شباب، هسه علي ماكو، راح يجيب الغراض، الثوم وهاي الشغلات طبعا. قال له الامير، امير قال له اخلي هذا معجون اسنان وتغسل بيه وجهك. فاحنا سوينا، خلينا ملح وهذا السائل وسائل لايف بوي، خبطناه خبط، خبطناه بحيث اليوم وملح، ملح. ملح ملح. اليوم راح نحرقها، شوفوا عود ايش راح يصير لما يقول له. طبعا هسه وصلنا تحدي مي ومعجون. شنو راح خرب؟ طبعا هاي الحلقة كلها بلع بلع، والله بعد لو خيروك ابد ماكو من هنا ل 100 سنه. والله شنو لعبتنا؟ لا لا، لعيونهم كل شيء يصير. يصير شيء. لعيونهم كل شيء، لا، كل شيء بيصير، بس تأثرات حرارية. يلا، شو نسوي؟ بسم الله، كلكم كلها خاطر. دنج راسك يا علاج. ها، لا تفل يا بدي كان هو نصه بال دكتور ايش بيك؟ لو خيروك يا حسين. تعطيني، ما اريد اسمع. وخريني وخري. ما اريد اسمع. شوي العقاب، العقاب. اسمع لك، اسمع اسمع. يا عقاب. ولا بعكسي اشياء والعباس، بعكسي اشياء شنو؟ إيه، بابا اشتير. انا ما حد ترى افليشكم واو. بوت ما بيك. احكي يلا. خلي احكي. حسين، لو خيروك تخلي احكي. انت رجال. إيه، لو رجال. خيروك تخلي حمرة. ايه. لا، ذب على راسك مي حار. هذا ما حار، شنو يعني؟ اقطع راسك الحمراء. طبعا شباب، وهسه قررت تحدي امير، اذب طاسه مي حار، والله حار، هنا على قلبي يما. روح. كلمة وداعت خبر يما. شوفوا، خلصنا عاد. معود، واحد، اثنين، ثلاثة. روح. الله وياك. الله الله الله. اقطع من تعب. وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى يعجبكم. خلوني احكي. طبعا شباب، ان شاء الله تعجبكم الحلقة لو خيروك، وعذرونا على اي شيء ما سويناه، لان مو كذب، لان هاي تعرفون اغلبيته. اكو عندي لو خيروك كان شارك مسوي بيها فلفل وهاي، بس هاي الفلفل ما اقدر اجرحها. شباب، هسه حطيكم عدد هواي من اللايكات. يعني وايد ضرر. لان هواي لو خيروك بده يصير هواي، انا بدي اسوي لكم تحديات هواي. بعيد وبعيد. فحطيكم، اذا وصل اسوي لكم، والله الرابع اسوي لكم، هم ثلاثه. ان شاء الله. اذا وصل 150 لا like. لا، 150 like. like، sorry. 150 like اذا وصل. اسوي لكم نسوي. اسوي لكم الجزء الرابع، ويا رب عجبكم. عذرونا اذا اي غلطه صارت منا، عذرونا. وشباب، اشتراكات اهم شيء، اشتراكات. أهم شيء، أهم شيء. اشتراك ولا اشتراك. like. وصلونا like. تقريبا شيء 150 مشترك على 150 like. هيك هيك واحد. ويا رب، ها شباب، اريد تكتبوا لي بال comment شو تريدون. يعني بعد ما دا اعرف اطلع. شو عندكم تحديات؟ يعني اي تحديات كتبوا لي. أي شيء. او اي يجوز بال comment. الشباب، يجوز نسوي فقره تحديات، يعني تطلبون على انستغرام إيه، بس مالتنا تتحدون. انتوا كتبوا. يعني اتحدى علي فلان شغله يسويها ولازم احنا نسويها. اي، مثلا هيك تقول مثلا حسين يتحدى علي، علي يتحدى، كتبوا لنا بالكومنتات. شاء الله. وانا اخذهن والله إن شاء وما اكذب. شو اكو تحديات عندكم طلع اياها. اي تحديات، اي كاميرا خلفيه، اي شيء، انتم بس وصفونا. ان شاء الله تضيفونا على الانستغرام على مود اذا نريد نسوي لكم اسئلة او تحديات شي. راح اكتب اني جوا المقطع بالوصف. وهسه ما اطول عليكم اكثر، ان شاء الله عجبتكم وتنير رضاكم. ان شاء الله. وهسه نروح، مع السلام السلامه عليكم، bye.